تخيل نفسك داخل سوبر ماركت اسمه فريش مارت. المكان ده مش مجرد محل، ده نظام الكتروني بينظم كل المنتجات على الرفوف وبيتابعها لحظه بلحظه. تقدر تعتبره زي قائمه تسوق رقميه منظمه عشان يعرفك ايه المتوفر وايه اللي محتاج متابعه قبل ما ينقص ويختفي من الرف. في قاعده بيانات فريش مارت البيانات متقسمه في جداول، وكل جدول عامل زي قسم معين في السوبر ماركت. يعني مثلا عندك جدول اسمه قسم الفواكه، وده المسؤول عن متابعه الفواكه زي التفاح. كل صف في الجدول بيمثل فاكهة معينة، زي ما الأرفف في السوبر ماركت بيكون عليها أنواع مختلفة من الفواكه. مثلا أول صف فيه معلومات عن التفاح، أما الأعمدة فدي العناوين اللي بتحمل تفاصيل كل نوع زي الاسم، السعر، الكمية، تاريخ الصلاحية. فلما الصف والعمود بيتقاطعوا مع بعض بيكون عندي خلية. الخلية دي جواها معلومة محددة عن فاكهة واحدة، زي مثلا إن التوت سعره $2.99، الكمية المتوفرة 10 عبوات، وتاريخ الصلاحية لحد 1 أكتوبر 2024. الترتيب ده بيخلي إدارة المخزون سهلة جدا وواضحة، وده بالظبط اللي بتعمله قواعد البيانات. قواعد البيانات هي اللي بتنظم المعلومات عشان نعرف نوصل لها بسرعة ونتعامل معاها بسهولة. وهنا بقى بيظهر دور لغة ال SQL. ال SQL هي اختصار ل Structured Query Language، لغة قوية جدا بتخليك تتعامل مع قواعد البيانات بطريقة منظمة. ومن خلال ال SQL تقدر تنشئ بيانات جديدة، تسترجع البيانات اللي موجودة في قاعدة البيانات، تحدث البيانات اللي موجودة أو حتى تحذفها. يعني هي اللغة اللي بتوصلك بقواعد البيانات وبتخلي قواعد البيانات تفهمها. فكر في ال SQL أكنه مساعد رقمي ذكي، كل ما تطلب منه طلب من قاعدة البيانات بينفذ جمل SQL باستخدام كلمات معينة زي مثلا select أو update عشان ينفذ المطلوب بشكل سريع جدا. يعني مثلا لو عندنا قاعدة بيانات لمكتبة فيها آلافات الكتب وحابين نعرف كل الكتب اللي نوعها خيال علمي، تقدر تسأل سؤال بسيط جدا لقاعدة البيانات، تقول له select title from boxes where الجينوي equal fantasy. بالسطر البسيط ده بتخلي ال SQL تروح تدور جوه جدول البوكس وتطلع بس الكتب اللي نوعها خيال علمي، كأن عندك سكرتير شاطر بيشتغل في صمت. ال SQL لغة مصممة لإدارة وتحليل البيانات في قواعد البيانات. الجميل كمان إنها موحدة في أغلب الأنظمة، فأي قاعدة بيانات في العالم بتفهم أوامر ال SQL بنفس الشكل تقريبا. خلينا نقرب الصورة بشكل بسيط يوضح أهمية ال SQL. تخيل في المكتبة عندك عملاء دايما بيسألوا عن كتاب معين أو مؤلف معين أو حتى نوع كتب معين. طب إزاي هنرد على كل الأسئلة دي بسرعة جدا؟ ده دور ال SQL. باستخدام ال SQL نقدر نبني قاعدة بيانات فيها كل المعلومات المهمة عن الكتب، زي مثلا العنوان، المؤلف، النوع، السعر، هل الكتاب متوفر في المكتبة ولا لأ. ال SQL بيسهل علينا إن احنا نبحث في البيانات دي، نفلتر البيانات ونرتبها كمان في ثواني، وده بيخلي الرد على طلبات العملاء أسهل وأسرع بكتير. تخيل مثلا عميل بيسألك عن كتاب لمؤلف معين، من غير ال SQL هتضطر ان انت تدور في المكتبة كلها كتاب ورا كتاب، عملية مرهقة جدا وتضييع وقت. اما مع ال SQL تقدر توصل للمعلومة المطلوبة بشكل سريع جدا، وده بيرفع كفاءة شغلك ورضا العملاء في نفس الوقت. في النهاية ال SQL مش مجرد لغة برمجة، دي أداة أساسية في إدارة البيانات الحديثة. سواء بتدير مكتبة صغيرة أو قاعدة بيانات ضخمة، ال SQL هي هتفضل المفتاح اللي بيوصلك لكل المعلومات اللي أنت محتاجها. استعد للحلقة الجاية لأننا هنبتدي نكتب أوامر SQL بنفسنا ونشوف إزاي قواعد البيانات بترد علينا خطوة بخطوة.